Bonjour et bienvenue sur votre chaîne Bac TV Maroc. Donc aujourd'hui, on va continuer la correction de devoirs surveillés sur les généralités sur les fonctions numériques, niveau tronc commun. Donc غتلقاو ان شاء الله اسفل الفيديو الرابط نتاع la première partie تاع هذا لو devoir وغتلقاو حتى الرابط اللي غيديكم لا بارتي اللي كتخص لو كور بالنسبه لهاد لا بارتي هذه في الدرس كامل. Inch'Allah. Donc, deuxième exercice, soit f une fonction numérique telle que ou définie par f de x égale x au carré plus 4x plus 3 et cf sa courbe dans un repère orthonormé OIJ. Donc, premièrement, déterminer les points d'intersection de cf et les axes du repère. Donc, on a F أول حاجة يعني غنديرو l'intersection أولا نحددو les points d'intersection de CF et l'axe OX مع المحور ديال الأفاصي. دونك إلا كانت عندكم واحد الدالة مثلا بحال هكا دابا صغيرة باش نفهمو أكثر. دونك التقاطع ديالها مع المحور ديال الأفاصي. هذا هو لا كورب مثلا دو سي اف، هذا هو السي اف، لا كورب ديال الدالة اف، التقاطع ديالها مع او اكس، مع لاكس او اكس. يعني الدالة كاملة كتنزل لعند الصفر، لأن المعادلة ديال هذا لاكس ديال لي زابسيس هي ايكغيك ايكال ا زيرو. ايكغيك دايما هو اف دو اكس، صافي؟ دونك يعني اف دو اكس غتساوي صفر، يعني الدالة غتهبط للصفر، صافي؟ تقاطع مع او ايكغيك مثلا عندي هي هذه النقطه كنعرفوا بان شحال لابسيس ديالها غادي يكون هو لو زيرو. دونك سهل يكفي انني نحسب هنا غير اف دو، يعني هذه النقطه غادي تكون لابسيس ديالها هو زيرو، لوردوني غادي يكون هو اف دو زيرو. هاد النقط هادو لا، هادو عندهم لوردوني هو اللي زيرو، صافي؟ لوردوني هو اللي زيرو. دونك باش نحسب انايا لابسيس يعني تنقلب على لونتيسيدون ولا العدد اللي ليماج ديالو هي اللي غادي تساوي صفر، يعني ان الداله كامله تساوي صفر. اما هنا كافي انني نحسب غير ليماج دو زيرو باش نلقى النقطه ديال التقاطع مع المحور ديال او ايكغيك، مع او ايكغيك. دونك انا اول حاجه دابا خصني ندير نحل هاد المعادله اف دو اكس ايكال ا زيرو. دونك اكس او كاري بلس 4x بلس 3 ايكال ا زيرو. عندي هنا معادله من الدرجه الثانيه، دونك ضروري ندير لو ديتيرمينون سي بي او كاري 4 او كاري موان 4 فوا 1 فوا 3. دونك سي 16 موان 12 سي 4 سي 2 او كاري. دونك عندي جوج الحلول x 1 سي موان بي هو 4 موان بي moins racine delta, qui est 2, sur 2a, 2 fois a, sur 2. Donc c'est moins 6 sur 2, c'est moins 3. Et x2, c'est moins 4, moins b, plus racine delta, plus racine de 2 au carré, voilà 2, sur 2 fois a, sur 2. Donc moins 4 plus 2, c'est moins 2. Sur 2, donc c'est moins 1. Donc, تقاطع CF تقاطع ولا انترسيكسيون مع او اكس كيعطينا هاد الجوج ديال النقاط، ممكن نسميهم مثلا ام ان ام موان 3 0 اي ام ان موان 1 0. صافي؟ دونك دابا نشوفو les points d'intersection de CF et OY مع l'axe OY. هنا قلنا il suffit de déterminer ou de calculer f de 0. Donc عندي f de x égale x au carré plus 4x plus 3. Ça fait. Donc, on
نحسب اف دو زيرو، لان عارفين ان ديك النقطه اللي كنسمي المحور الاراتيب راه عندها الافصول صفر. دونك عندي لونتيسيدون ممكن نحسب انايا ليماج ساهل. دونك ليماج دو زيرو، دونك غنلقى هنايا 3. دونك اف دو زيرو هي 3. دونك سي اف انترسيكسيون او y et le point سميوها مثلا h ولا k ولا اللي بغيتو 0 3. صافي. Deuxièmement, à étudier la variation de f sur moins l'infini moins 2 et moins 2 plus l'infini. قبل غندير هاد النقط باش ما ننساهمش، ديجا مستحسنين راني عاقله عليهم. دونك التقاطع ديال سي اف مع او اكس هما لي بوان ام عندي موان 3 0 ان موان 1 0. باش غادي نحتاجهم من نجيو نديرو لا كورب، نمثلو لا كورب او y هي لو بوان h 0 3. باش هادو واحد النقاط اللي مهمين في التمثيل المبياني. Donc, deuxièmement, étudier la variation de f. باش نشوفوا la variation de f ممكن نديرو غير لا فورم كانونيك، ممكن نديرو لو طو دو فارياسيون داكشي الى اخره، مي غير لا فورم كانونيك. ومنها على حسب ا كنستنتج لا فارياسيون. ديجا عندنا هاد الشيء لو كور. دونك غنديرو عندي f de x égale x au carré plus 4x plus 3. نديرو لا فورم كانونيك دو اف. دونك غادي نلقى اف دو اكس عندي هنايا اول حاجه تركزوا عليها. شوفوا هنايا قدام اكس او كاري واش كاين شي كويفيسيون. الا كان واحد الكويفيسيون اول حاجه كنعمل به هي المرحله الاولى، ومن بعد كنعاود نرجع نشرح. كنعمل به هو الاول، وعاد كنحاول نقلب لداخل على شي مسابقه هامه. بما انه ما كاينش غنبقى ندير مسابقه هامه ديريكتومون. دونك اكس او كاري دايما هنا خصنا نخلي ما كاينش كويفيسيون، عاد نبقى ندير مسابقه هامه. بلس 4 عندي هي 2 فوا 2 اكس هنا باينه، هنا وقفوها بلس 3 خليها عندك هنايا. هنا عندي ا او كاري ها هي بلس 2 فوا ا فوا بي. دونك ا هي اكس، دونك بي تبقى هي ديك لو 2 الاخرى. دونك تلقى هنا بلس 2 او كاري. انا زدتها ما كايناش هاد 4، انا زدت 4 نرجع نقصها باش ما يتغير والو. دونك هنا متطابقه هامه هاي ثاني اكس بلس 2 لو تو او كاري موان 4 بلس 3 سي موان 1. صافي. دونك هادي لا فورم كانونيك. اون جينيرال لا فورم كانونيك كتكتب دائما بهذا الشكل ا اكس موان الفا لو تو او كاري بلس بيتا. صافي. ولا فارياسيون كتكون حسب هاد ا. هنايا عندي ا هي 1 الفا هي موان 2 لحقاش العلاقه عندي موان الفا، وبيتا غادي تكون هي موان 1. صافي. بيتا راه هي اف دو الفا، بيتا سي اف دو الفا الصوره نتاع دونك كاين طرق اخرى، كاين طريقه اخرى تعقلوها على الخاصيه مزيان اللي كيحفظ شنو هي الفا وشنو هي بيتا. الفا هي موان بي سور 2 ا، بيتا هي موان دلتا سور 4 ا. الا عقلتو عليها بحال هكا دونك ممكن ديريكتومون ديرو دلتا وتحددو الفا وبيتا، ولا تحدد غير الفا ودير ليماج ديالها. دونك على حساب ا كنشوفو لا فارياسيون. الا كانت ا عندك هنا بوزيتيف دونك غتكون ديكرواسونت كرواسونت. الا كانت ا نيجاتيف تيكون العكس كرواسونت ديكرواسونت. صافي. هنا بوغ لو ا بوزيتيف. Donc, puisque A est positif, donc sur, donc quand on a F est décroissante sur l'intervalle moins l'infini moins 2 et F radical croissante sur l'intervalle moins 2 plus l'infini. Ça fait. Donc B, on déduire le tableau de variation.
بي. غادي نشوفو دابا لو طابلو دو فارياسيون. هاد الدرس راه مهم بزاف بزاف بزاف، ضروري انكم تشدوا هاد الدرس مزيان، لانه كيتوقف عليه النقطه ديال البكالوريا ان شاء الله، ديال ثانيه بكالوريا في النقطه ديال الوطني ان شاء الله، الامتحان الوطني. هو كيمشي يعني بالتسلسل، يعني خصني نفهم هذا الشيء باش العام الجاي غادي نزيدو نتعمقوا شويه في الثانيه بكالوريا، يعني غادي نزيدو نتعمقوا اكثر، مي خصني نكون بعدا قابط لا باز يعني من الاول ان شاء الله. النقطه ديال الوطني كتكون هي تقريبا اكثر من 50% غير ديال الدوال، غير ديال 80 ديال الدوال. دونك اف دو اكس قلنا غتكون ديكرواسونت من موان انفيني موان 2، موان 2 نحددها بعدا، ديكرواسونت غتهبط من بلوس لانفيني حتى البيتا، هنايا ندير هنا الفا وهنا بيتا، وهنا ليماج ديالها، وهنا غنطلع حتى بلوس لانفيني. نتمنى يكون واضح. دونك troisièmement tracer la courbe CF dans le repère OIJ. دونك هنايا رسمت لكم بعدا لو روبير. غنبداو اول حاجه باش نديرو السي اف، باش نمثلو السي اف نبداو بهاد النقط اللي حددنا الاول، نقط التقاطع ديال لا كورب سي اف اي لي دو زاكس دو روبير. عندي النقطه الاولى هي ناقص 3 صفر، دونك السي اف غتفوت من هاد النقطه من ناقص 3 صفر وناقص 1 صفر. صافي. بعدا كنت رسمنا بعدا هذا، درنا قبيله لو طابلو دو فارياسيون. دونك هنا السي اف اي اون بارابول، باش نكونو عارفين باش نقدر نرسمو بارابول دو سومي، عندي الفا وبيتا ناقص جوج واحد ناقص واحد، اي لا droite d'équation، l'équation ديالها عندي x كتساوي الفا، يعني x غادي تساوي ناقص جوج، son axe de symétrie. باش نكونو عارفين شنو غادي نرسمو لاكس دو سيميتري، غادي يفوت منا x كتساوي ناقص جوج، يعني هنا x يعني كتجيب x تساوي ناقص جوج، غادي يكون دونك لاكس دو سيميتري هو هذا. صافي. ورسمت النقط ديال التقاطع مع او اكس، ديرو مع او يكغيك 0.3، يعني هنا يعني الداله غادي تفوت من هنا، يعني ان لو سومي عندي هو ناقص جوج واحد ناقص جوج وناقص واحد ناقص جوج ناقص واحد، يعني هذا هو لو سومي، يعني لو بارابول غادي يجي بحال هكا يدوز من هاد النقطه حتى لو سومي يرجع ثاني يطلع ويدوز من هاد النقطه. صافي. باش شويه نعرفو مزيان عاوتاني منين غادي تفوت ضروري، يعني ضروري هنا عندي غادي يدوز من هنا. صافي بحال هكا حتى من هنا، غير باش نعرفو بالضبط نيشان هنا غيطلع من هنا بارابول، دونك غادي يطلع لي بحال هكا. باش نعرف كيفاش نكمل هذا قلنا واحد لاكس دو سيميتري. صافي. هنا عندي جوج، هنا دونك جوج، هنا ناقص 5، غنمشي بجوج نقاط ناقص 5 حتى هي غادي تكون الصوره ديالها هي 3. دونك ممكن ندير هاد النقطه هادي، دونك ناقص 5 هنا غادي تكون الصوره ديالها حتى هي 3 هنا. ممكن نديروها نتوما غير باستعمال لا ماشي ناقص 5، دونك ناقص 4 ناقص 4 غنمشي بجوج نقاط، هنا غنرجع بجوج نقاط، دونك غتجي هنا تقريبا ناقص 4 هنايا، دونك غادي تدوز من هاد النقطة هادي. صافي. باش نكملو النيشان التمثيلي ديالي ممكن نزيدو شي نقاط، مثلا هنايا خديت انا هنا مثلا الصورة تاع ناقص 1 على جوج، انا حسبتها هنا الصورة ناقص 5 على 4 هي 1.25، يعني هنا هادي عطاتني 1.25 تقريبا راه جاي 1.5 أو 1.25 هادي راه جاتني هنا النيشان، ها هي ناقص 1 على جوج. صافي جاتني هاد النقطة هادي. الصورة تاع 1 على جوج غير هادشي اللي غيتغير، هنا غتولي بلوس، تولي لنا هنايا 5
5 على 4 تولي 20 على 4 21 على 4 هي 5 و 4 5 هي 5 هنا 21 على 4 هي 5.25. دونك هنايا الصوره نتاع 1 على 2 باش نعرفوا حتى هي ممكن نديروها باش كتعرف كيفاش غادي يكمل التمثيل المبياني. 1 على 2 غتكون الصوره ديالها هي 5 قلنا فاصلة 25 5 و 4 تقريبا غدوز من هنا. دونك باش نعرف كيفاش ندير نكملو وصافي نكمل هاد الباقه غادي يطلع بهكا بهاد الطريقه هادي. وتا هنا ممكن تاخدو نفس الشيء تجيو هنايا قدامها والمهم غادي يجي بحال هكا طالع صافي. نتمنى انه يكون باين. هذا هو السقف. من ضروري هنا خص يكون عندي لاكس دو سيميتري. هذا يكون هو لاكس دو سيميتري. بي ولا عندي quatrièmement A résoudre graphiquement l'inéquation f de x égale à 0. دونك بغيت نحلها غرافيكمون نشوفوا واش الداله كتكون اكبر او تساوي صفر. الداله كامله امتى كتكون اكبر او تساوي صفر. دونك عندي التقاطع عندها مهم زين. هنا التقاطع ديال f de x التقاطع ديالها مع او اكس هو هاد النقط هادو هاد جوج النقط. دونك فوقاش الداله كتكون اكبر من الصفر في هاد الجهه هادي كتطلع فوق الصفر. دونك انا غنبدا من هنا من موان لانفيني ونشوف غادي نرد البال مع هاد النقطه ديال التقاطع ومع هاد النقطه ونزيد عاد بلس لانفيني. دونك لا سوليسيون دو ليكواسيون اف دو اكس اكبر او تساوي صفر هي عندي من موان لانفيني كتجي حتى لناقص 3 الداله كاينه الفوق. دونك هي موان لانفيني موان 3 وهنا عندي داخل مابقاش اكبر او تساوي صفر. اونيون شوف هنا من موان 3 حتى لموان 0 فين كاينه الداله كاينه تحت الصفر. دونك لا هذا الانترفال ما داخلش نقولو. من موان 0 عاود حتى لبلس لانفيني الداله غادا تطلع فوق الصفر. دونك اونيون 1 موان 1 بلس l'infini. Ça fait B, montrer que la droite delta d'équation y égale 3 coupe CF au point 0,3 et B moins 4, 3. يعني التقاطع ديالهم يعني أن الصيغة ولا لا فورم تاع هاد لا فونكسيون غتساوي y. يعني أن غادي نكتب غير هنايا يعني التقاطع ديالهم يعني في التقاطع كتولي f de x كتساوي y متساويين. دونك يعني أن x au carré plus 4x plus 3 كتساوي y اللي هي 3. دونك x au carré plus 4x غتساوي 3 ناقص 3 اللي هي 0. ونحل هاد المعادلة كنكمل معاها حتى كنحلها. هنا ممكن دير دلتا ممكن نعمل. دونك غنلقى x plus 4 égale à 0. دونك إما x غادي يساوي 0 و x plus 4 هو اللي 0. Donc x égale à 0 ou x égale à moins 4. Donc التقاطع ديال CF مع هذاك المستقيم سموه دلتا مع المستقيم دلتا هما النقط دائما لي زيكس هما لي زابسيس دائما هما النقط صفر. وعندنا باش نلقى لوردوني رجع لهم كي نرجع نعوض غير هنا نحسب غير الصوره د صفر هنا غتلقى 3 صافي. والنقطه الاخرى ناقص 4 عوض هنا بناقص 4 هاي ناقص 4 أس 2 هي 16 وناقص 4 في 4 هي ناقص 16 تبقى لنا 3 صافي هي 3. دونك هي عاوتاني عندي ناقص 4 3. هادشي اللي كاين. وحتى في التمثيل المبياني راه غادي يبان لكم هيا المستقيم اللي عنده ليكواسيون y كتساوي 3 ها هو التقاطع 3 في النقطة 0 3 وفي النقطة ناقص 4 3. كنتمنى انني نكون فدتكم. ان شاء الله نتلاقاو في لو 3 اكزرسيس نتاع هذا لو دوفوار سوفيي. السلام عليكم ورحمة الله.